السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في معنا هذه السيارة جولف 7 عندها مشكلة انه تضرب مارش بس ما بتدور. بسم الله. عمل لها دياغنوزي نشوف شو القصة، ان شاء الله خير. اول شيء انا عملت سكانر، نسيت ما اصور الفيديو، بس هاي صورة من العطل. يعني هذا البي 025 سي كورشلوس ناخ ماسي، يعني عامل هو كونتاكت على البارد او في عنده شورت جوا. كرافتشتوف بومبن مودول هي هذا الكمبيوتر الصغير الاي سي او تبعت الترومبة. عادة وقت بيطلع هذا العطل هي الترومبة مضروبة. مثل ما شايفين هون هيدي علامة الام، يعني الموتير، يعني ها هي الترومبة تبعت الديزل او البنزين. وهذا الكمبيوتر الصغير اللي هو العطل بقلبه، هذا خربان. انا بدي افحص هلا هون البلوس، اذا شغال بيكون هو هذا مضروب، وهو هذا مرض فيهم. يعني هلا هون ترومبة البنزين، ما بعرف اذا حتبين معكم جوا، هاي الريلي هون جوا مخبية، ما بعرف اذا حتبين. نجيب ضوء، هي جوا هون الريلي، في إلها ضفر عشان واحد يشيلها. الضفر تعليها لفوق، تعليها لفوق، فيك تستعمل اذا بدك هيدي، بس انا حاطفي الكاميرا لانه ما حاستحكم. عنا حشر كتير. نشوف اذا وصل علي الكهرباء ولا لا. كمان شايفين هون الكهرباء واصلة، وخط البارد كمان واصل. هلا شفته انا كمان، بس هون الكهرباء ما عم توصل، ما في شي، ما في شي. اصبح هيدي بدنا نشوف وحدة غير ان شاء الله، خبركم شو بيسموها. هلا غيرنا هذا، جبنا واحد جديد، نجرب. بسم الله. مفتاح هون، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله دورت السيارة. هذا عطل هون تاني، انا مالي علاقة فيه هلا حاليا. اذا زبون بده يعملها نعمل له اياها. المهم طلع معنا انه الريلي او الكمبيوتر تبعت ترومبة البنزين ورا مضروبة. شو عم طفيها، بيرفكت مثل ما حكينا، هي هون مخبية. أرجو أن الاعجاب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.